الوعظ والتذكير من أخبار المتعبد الشكير مطرف بن عبد الله بن الشخير. إن الناظر في سيرة هذا الإمام وترجمته العطرة ليجد نموذجا من نماذج السلف التي تحتذى ويؤتسى بها في السير إلى الله والدار الآخرة. وقد ترك رحمه الله الآثار العجيبة في هذا الباب، مما هو حري بالسائر على طريقة السلف الأخيار أن يتأملها وينظر فيها ويعتبر بها، لأنها تمثل في الحقيقة قواعد جليلة في العبادة والسلوك، سواء ما يتعلق بالإنسان مع خاصة نفسه أو في تعامله مع غيره. ورحم الله أبا نعيم الأصبهاني الحافظ إذ قال في تعداده من الأولياء لله في كتابه حلية الأولياء وطبقات الأصفياء: ومنهم المتعبد الشكير مطرف بن عبد الله بن الشخير، كان لنفسه مذلا ولذكر الله عز وجل مجلا. ومن أولى هذه الآثار التذكيرية العطرة مما جاء عنه رحمه الله ما نقله الحافظ ابن حجر في ترجمته من تهذيب التهذيب بقوله: ومن محاسن كلامه: لأن أبيت نائما فأصبح نادما أحب إلي من أن أبيت قائما وأصبح معجبا. والأثر في حلية الأولياء لأبي نعيم، وأورده الحافظ الذهبي في ترجمته من السير، وأعقبه بقوله: قلت: لا أفلح والله من زكى نفسه أو أعجبته. وفي هذا الصدد وهذه المناسبة فقد أورد الذهبي في ترجمة بكر بن عبد الله المزني من السير قول ابنه عبد الله: سمعت إنسانا يحدث عن أبي أنه كان واقفا بعرفة فرق فقال: لولا أني فيهم لقلت قد غفر لهم. قال الذهبي عقبه: قلت: كذلك ينبغي للعبد أن يزري على نفسه ويهضمها. انتهى. ورضي الله عن ابن مسعود حيث قال: اثنتان مهلكتان، العجب والقنوط. أورده أبو نعيم في حلية الأولياء.